قلت هلعب الثلاث سنين ببلاش اكسر فيهم الدنيا. بعد كده لو جيت قلت لهم اي رقم ايوه. وعوضوني عن الثلاث سنين دول هيوافقوا ب 40000 جنيه بالضرايب 5 سنين. وحازم قال لي ايه احنا مش هنمضي على بياض تاني واحنا قبل ما نخش. بس اكمل لك طب بس البراء الحته دي. قول لي. فالمهم يعني وصلنا في الاخر ان احنا مش ان انا قلت له لا انا مش همضي على بياض. حطيت له حازم قدامك هو انا كلامني انا حازم وحازم اساله. كان في نيتي ان انا هسافر السعوديه بس مش هرجع بقى. يا جماعه انا عمري لا لويت دراع النادي في التجديد ولا طلبت ربع جنيه زياده في اي تجديد ولا اي حاجه. بس كل الفكره انا مضيت على بياض في مره. اتقال لي عايز تعمل ايه في العقد ده؟ قلت لهم والله قالوا لي 5 سنين وزيك زي اللي جاي من بره. طب اللي هو كام؟ 250,000 جنيه. حلو. طبعا الرقم ده بلح. اللي جاي من بره كان بياخد اكتر بكتير. ولا تمضي 3 سنين برقم اقل. حلو. فكنت انا وعلاء على الله يرحمه الله يرحمه. وحازم. مم. حازم وعلاء قالوا 5 سنين ب 250,000. انا قلت انا 3 سنين وان شاء الله ببلاش. قلت هلعب الثلاث سنين ببلاش اكسر فيهم الدنيا. بعد كده لو جيت قلت لهم اي رقم ايوه. وعوضوني عن الثلاث سنين دول هيوافقوا. مم. يعني صعب يعني مش هيفرطوا فيا يعني. ايوه. فالعقد اتوثق بكام بقى؟ كام؟ ب 40000 جنيه بالضرايب 5 سنين. 40000 جنيه؟ طب وانت ما شفتش الارقام بتاعت العقد؟ انا ماضي على بياض بقى. مضى على بياض. اه كنت متفق على 250 انا ما اتفقتش. اصلا. انا قلت له حط لي اي رقم بس 3 سنين. هو عملها 5 ب 40000 جنيه بالضرايب. طب ما كنت وعملت ايه؟ ايه عملت ايه؟ ولا فرق معايا. كنت ساعتها عيل صغير طب مين اللي عمل العقد ده؟ عايز العب. مين اللي ايه عمل العقد ده؟ الاداره. ممدوح كان مين ساعتها؟ لا مين بقى اللي مضى ومين اللي عمل؟ بس كان ممدوح عباس رئيس النادي. اه طبعا كان رئيس النادي ان هو عمال يدفع بالملايين طبعا. ارمط. جاي على جت عند غلبان. ارمط ووقفت. فلما جيت اجدد تاني مره ما رضيوش. يعني قالوا لي كلمونا كنا في الاوضه هنلعب الاتحاد السكندري كنا ماتش في رمضان. فلقيت حازم خارج وانا خارج من الاوضه قال لي هو عايزنا في ايه؟ كان كابتن اسمه حسين قضيه. اه. يعني اسمه حسين عبد المنعم تقريبا مشهور بحسين قضيه. فعلى اذن قلت له اكيد عايزنا في تجديد العقد يا حازم يعني. وده كان يعني المفروض ما تكلمش لعيب وهو نازل ماتش في عقد. صح. استنى بعد الماتش وشو واقعد اتكلم مع انت. افرض انا مثلا اختلفنا حصل مشاده حصل انا هنزل الماتش مشتت. مم. فالمفروض بعد الماتش بس قلت مش مشكله. دخلنا الاوضه في عقود مفتوحه كتير يعني انت عارف الواحد بيمضي 4 نسخ. نسخ اه. فاحنا عايزين نجدد معاكم العقد. انا وحازم احنا موافقين. وحازم قال لي ايه احنا مش هنمضي على بياض تاني واحنا قبل ما نخش. قال ال لي 40000 مش هتحصل تاني. مش هنمضي على بياض تاني. احنا جربنا قبل كده. قلت له انا مستحيل امضي على بياض تاني. قال لي بس انت تقول الكلام ده. قلت له اقول وانت معايا؟ قال لي انا في ظهرك عمري ما هبيعك. مم. عشري صاحب صاحبه. وبعدين؟ فلما دخلنا جوه بيقول لي هتمضوا العقد هيبقى 400,000 جنيه. حلو. انا طبعا من 40 ل 400. اه رقم كان صفر. رقم قليل بالنسبه لبقيه الارقام بس انا مبسوط. اه. 400,000 وبتزيد 100 كل سنه. طب حلو. انا يا باشا موافق و5 سنين. قلت له ان شاء الله 100 سنه. طب حلو جدا. انا تمام انا موافق. قال لي طب امضي بقى. قلت له ماشي اكتب لي بقى. مش كاتب برضه؟ لا مش راضي يكتب. قلت له طب احنا دلوقتي متفقين على كل حاجه على الفلوس وعلى المده. ايه المشكله ان انت تمضي لي نسخه واحده همضي لك على الباقيين كله على دي وعلى الباقي كله على بياض. اه. قلت له فبيقول لي ليه كده؟ قلت له انا حصل معايا موقف كذا فبعد اذنك مش عنديش استعداد الموقف ده يحصل معايا تاني. تمام. قال لا انا غير اي حد. قلت له مع احترام ليك الاداره هتقول لك تمضي واكتب هتمضي وتكتب. هتعمل ايه؟ مش بمزاجك انت في الاخر في رئيس نادي وفي مجلس اداره هو اللي صاحب قرار. كنت متواجد في نادي الزمالك. عشان اكمل لك بس الحته دي. قول لي. فالمهم يعني وصلنا في الاخر ان احنا مش ان انا قلت له لا انا مش همضي على بياض. قال لي الكلام ده ليك انت وحازم. قلت له حازم قدامك هو انا كلامني انا حازم وحازم اساله. قال له يا حازم راح ماسك القلم وموضي. باعك يعني. يا ابني ده انت مره عايز انا معاك اتكلم بقى. باعك يعني. بعد هو انا شتمت لوحدي ساعتها. انت اتشتمت لوحدك. انا قعدت ما خلاص بقى طلع عشان انا رايح النادي الاهلي ومش عارف ايه وانا ولا في دماغي ولا في دماغي. ف واللي بوظ موضوع العقد انا رحت الكابتن ابراهيم المعسكر. قلت له حسن. بالعقد بتاع السعوديه ده لما قال لي ما فيش حاجه جت اتبعت لي العقد. مش فاكر على فاكس ولا على ايه. خدت المعسكر ورحت. قلت له العرض اهو انا عايز امشي. قال لي لا مش هتمشي. قلت له لا همشي. مم. فهو كان حاسس ان في حاجه غلط في الموضوع يعني. قلت له لا بس انا مش هقعد. بس انا كان في نيتي ساعتها اعمل ايه بقى بصراحه عشان كده الموضوع باظ. كان في نيتي ان انا هسافر السعوديه بس مش هرجع بقى. هسافر مش هرجع. مش هترجع. كان في نيتي ان انا ما يعني هستغل النادي الاهلي في حته ان هو يطلعني بره مصر.
هيجي يقول لي ارجع ولا السلام عليكم.